عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد افضل الخلق وعلى اله واصحابه اجمعين. عسلامة يا البنات، شحوالكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير ونعمل الكل. رجعت لكم اليوم فيديو جديد، ان شاء الله يا رب يعجبكم. فيديو اليوم يا البنات spécial تلامذه الحقيقه، معنا مش حتى تلامذه، راه فما les dames اللي يلبسوا sport chic، حاجة مضخمه يلبسوا. sinon يا البنات ال taille ات راهي عندي متوفرة ما شاء الله، من ال taille ات الصغار من 36 حتى ل 46 48. باهي يا البنات، اليوم يا البنات جايتكم فيديو سمح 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 على الاخر، واسوام كيما العادة والعوايد لا تقبل المنافسه. باهي البنات، اليوم جايتكم بالتشكيله الجديدة هذيا، pantalon cargo double poche، معناها بال quatre poches، هذا poche و poche و poche لهنا و poche لهنا، وال pochette نتاعو من تالي وال pochette نتاعو من قدام. باهي البنات، فيه 8 pochettes ما شاء الله. باهي، هذايا الموديل اللي ضارب توا، هذايا الموديل اللي ضارب توا، وراني وفرته لكم يا البنات معناها بالكماليات نتاعو الكل. وفرت لكم مع الشميزات، وفرت لكم مع السبادريات، وفرت لكم مع حتى ال classe يا البنات، حتى ال classe وفرت لكم اليوم. فاللي باش تشري بونطالون اكيد باش تكمل مع شوميز، باش تكمل مع شعر، باش تكمل مع هذوم الحجابات، المهم محجبات احرار عاد شنو بالضبط. حاسيلو يا البنات، جيتكم بالبونطالون هذايا، pantalon cargo كيما باقيين تشوفوا بال pochette. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ال pochette اللي فيه، حاجة مضخمه على الاخر. ولبست معاه ال Converse ال Campus هذايا، ال Converse ال Campus هذايا يا البنات اتو نوريهولكم. عندي فيه couleur ات، عندي فيه couleur ات، عندي كيما هكا ال Campus هذايا في البيج، وراهو يا البنات السميله نتاعو راهي طرية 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 طرية، ما نحكي لكمش. وهو زاد كيف كيف راهو طرية طرية مش normal. عندي فيه ال pointure ات من 37 لل 40. باهي يا البنات، من 37 لل 40، وال coupe نتاعو صحيحه راهي يا البنات وافيه بالباهي. باهي donc ال pantalon cargo هذايا ها باش نحل الكعبة ونوريكم تفاصيل. حبيت نوري لكم ملبوسه باش تعرفوا يا البنات راهو موديل مضخم وطياره على الاخر. donc double poche، اول حاجة كيما تشوفوا super taille haute، super taille haute. ها هو انا لهنا يا البنات البنطلون، ها هو لهنا، هاني باش نوري لكم هكا، ما نجمش خاطر نبقى لابسه سروال هكا. اما شوفوا يا البنات وين ما شاء الله، ريتو في البطن من فوق super taille haute بال pochette، حاجة مضخمه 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 على الاخر. شوفوا هذوما راهي faux poche، راهي faux poche juste ال partie الفوقانيه ما فيش poche، خاطر كان باش تعمل فيه poche باش يولي déformé شوية ويولي منظرو لا علاقة ملبوس، معناها هو منظرو باش يبقى مريقله، اما ملبوس باش يولي منظرو لا علاقة. هكا فيه ال pochettes هذوما هكا super taille haute كيما قلت لكم. شوفوا ما شاء الله، فيه اللي quatre poches هكا، deux poches من كل partie، وفيه السبت نتاعو هذوما اللي ضاربين توا وعاملين ضجه في السوق. باهي البنات، بالنسبة لل qualité، ال qualité راهي premier choix. باهي البنات، راهو premier choix، ما هواش السواقي، ماهيش السلعة السواقي، راهو déjà يا البنات هو من القماش راكم تعرفوا كل شيء. باهي القماش اللي موجود déjà في السوق راهو ابلح شوية وتحسوا مشهب وما هوش طيارة، وباقي يتباع بنفس السوم نتاع هذايا اللي هو في الحقيقة هذا راهو يتباع الفوق غالي على الاخر. اليوم البنات راهو باش تشروه بسوم très très raisonnable، حاجة مضخمه على الاخر. ال taille ات عندي فيه من 36 حتى لل 46، من 36 حتى لل 46. طول البوتيكات، البوتيكات هذايا يخدم 120، ما بين 110 و 120 دينار. باهي البنات، فما اللي تلقاها عامل 115، فما اللي تلقاها عامل 112، فهمتوا؟ يلعبوا ما بين ال 110 وال 120. اليوم البنات راهو باش تشريه بشطر الحق، بشطر الحق، وباش تشريه premier choix. اما راهو ما عنديش يا البنات فيه quantité. باهي باش نبداو واضحين، خاطر راني كيما تعرفوني راني ديما نخلط كاين على حويجه شوي شوي، وبالطبيعه راني نتبع في راس مالي، راس مالي هذاك شنو نجم يجيب لي البنات، راني ما عنديش راس مال كبير اللي باش نجيب بيه كل شيء، معناها ندوبل في ال taille ات فراهم كعيبه كعيبه. اللي مثل الموديل هذايا، الموديل هذايا cargo quatre poches، cargo quatre poches اليوم باش تشروه بسوم خيالي على الاخر على الاخر يا البنات. راكم لكم باش تشروه لا ب 120 كيما موجود في البوتيكات، ب 130، لا ب 110 ولا ب 112 وحتى 99 و900 ما كومش باش تشروا بها يا البنات. باهي، ولا ال 95 وال 90 وال 89 و 900، surtout ركزوا لي على 900، فهمتوا؟ وال 79 و 900 وال 75 هذم الكل انسوهم يا البنات، انسوهم لي. modèle cargo 4 poches، 6 6 مش 4، 6 poches، فيه deux poches هذوما وفيه les 4 poches هذوما، زوز من هنا وزوز من هنا. هذا يا البنات taille اته من 36 ل 46، باش تشروه اليوم بسوم خيالي بالحق يا البنات، راهو سوم خيالي par rapport ال qualité. بالنسبة للقماش هذايا راهو هاوينو ظاهر لكم يا البنات بالكدا بالكدا، راهو premier choix. راني مانيش نخدم في سلعه مذرحه، راني ما نحبش نخدم بالاخص معناها في حاجات ال rentrée، راني ما نحبش نخدم سلعه مذرحه، خاطر ما حاجتيش بالدعاء. والدين يبدو مغصورين وتاعبين ويحبوا يشروا حاجة لصغيرهم de bonne qualité، تداوم لهم العام كامل ما يبقوش يعاودوا يشروا. فمانيش نجيب في السلعة السواقي. بالنسبة للحاجات هذوما راني باش نوريهم لكم الكل، راهم حاجة de qualité، حاجة مضخمه، حويجه مامو. بالنسبة للموديل هذا يا البنات اليوم باش تشروه بسوم خيالي، راه قلت لكم حتى 75 دينار ما وصللهاش. باهي، اليوم يا البنات راكم باش تشروه ب 74 دينار، 74 دينار اللي ما تجيكمش يا البنات لا في حق قماش، لا في حق فصاله، لا في حق خياطه، لا في حق الموديل في حد ذاته. باهي البنات، لا في حق الموديل في حد ذاته. pantalon cargo double poche، double poche اللي double معناها double من هنا و double من هنا، donc 6 poches، 74 دينار يا البنات. الطايات نتاعو من 36 ل 46، من 36 ل 46. نقيس لكم موديل واحد اخر ونوريه لكم زاده في الكارجو، اما cargo parachute. باهي، نمشوا لل cargo parachute. هذايا راهو cargo simple يا البنات. باهي، هذايا cargo double poche simple من اللوطه. باهي، هاكم باش تفهموا الفرق اللي نحكي لكم عليه. هذايا deuxième modèle، هذايا deuxième modèle cargo ب deux poches، هاو poche من هنا و poche من هنا، بال pochette من هنا، ومن تالي زاد كيف كيف يا البنات فيه ال faux poche. بالنسبة للموديل هذا يا البنات modèle ال parachute، modèle parachute cargo parachute. ال parachute اش مقصود بها يا البنات؟ هيا هاي باش نوريكم الموديل ونحكي لكم عليه. كارجو يا البنات super taille haute، premier choix، tissu نتاعو jean premier choix، حاجة مضخمه على الاخر، بال pochette من هنا، فيه ال double هذوما poche من هنا poche من هنا. نفس الفازة يا البنات اللي توا راهي ضاربه على الاخر على الاخر. parachute، parachute اللي هو بالاستيك هذايا من اللوطه يتلم. باهي يا البنات، بالاستيك اللي يتلم، شوفوا ريتو حاجة مضخمه على الاخر على الاخر يا البنات، حاجة سمحه. بالنسبة للموديل هذايا شنو نقول لكم يا البنات؟ ايش باش نقول لكم؟ شوف super taille haute، قماش افتح، هذايا فاتح. حبيت ننوع، نوعت في الموديلات، وكل موديل جبته في couleur باش هكاك نجم نوفق ما بين الاذواق الكل. باهي البنات، pantalon cargo large super taille haute parachute. اليوم يا البنات الموديل هذايا كلكم اكيد تعرفوا سومو قداش برا. اليوم يا البنات باش تشروه pantalon cargo parachute double poche large، معناها المميزات الكل فيه، large cargo parachute كله يا البنات. وال tissu بالطبيعة premier choix، وال tissu premier choix، راهو حاجة مضخمه على الاخر يا البنات، وراهو على ال lycra، راهو على ال lycra، ماهيش lycra lycra يا البنات، اما فيه lycra يتجبد بالباهي باهي، يتجبد بالكدا بالكدا، مش كل حاجة زاد الواو الكبيرة، اما شوفوا ما شاء الله، فهمتوا؟ بالنسبة للموديل هذايا اليوم يا البنات 69 دينار، 69 دينار، حاجة مضخمه على الاخر. طيته فيه من 36 ل 42، 42 راهي تلبس ل 44. باهي يا البنات، 42 تلبس ل 44، وراهو taille haute بالباهي بالباهي بالباهي. هاكم كيما باقيين تشوفوا يا البنات لهنا، ريتو راهو super taille haute، super taille haute، حاجة مضخمه على الاخر. بالنسبة للموديل هذايا cargo parachute، cargo parachute 69 دينار يا البنات، وبالطبيعه ما ننسوش التوصيل 7 دينارات، التوصيل 7 دينارات. وبالنسبة لحاجة اخرى يا البنات نحب نقول لكم عليها، خذوا طيتكم، الطيات نتاعو صحيحه، خذوا طيتكم، فهمتوا؟ ما تكونوش كيفاش نقولها لكم، خليكم متصالحين مع انفسكم، خليكم متصالحين مع انفسكم. راهي قداش مرة تجيني commande وتقولي مدام راني نلبس قدك. اول حاجة l'écran راهي عمرها ما توري لك ال taille الصحيح، باش نكونوا واضحين. وقت اللي نقول لك راني نلبس 42، اي تقول لي راني نلبس قدك، نبعث لك من بعد الموديل تقول لي مدام والله جاني ضويق لا تسكرها. اش نعمل انا وقت نتمرمد في l'échange هذوما راهم يا البنات. باش نبدا واضحة، راهي كل موديل منه série، كل موديل منه série، معناها كل taille كعبه. نادر راه فما كعبات جايبتهم زايدين، فما taille double معناها فيها double، sinon راهو كل كعبه taille، معناها اللي باش تهز taille بعد باش تعمل l'échange راهو موجود، ما فماش باش تعمل l'échange. باش نبدا واضحة وصريحة معكم، بعد ما تقولوش غشتنا وبعثت لنا حاجة اصغر منا ولا حاجة اكبر منا. انتم مسؤولين على ال taille نتاعكم، اشري ال taille نتاعك صحيح، تجيك الكعبة مريقله يا البنات، واضحين؟ ما عنديش من بعد باش نعمل l'échange، وراهو l'échange dorénavant بنفس l'article، ما عنديش article si ما فماش échange. باش نبدا واضح، خاطر بالحق راهو فما مدامات مرمدوني مرمدوني، معناها راهو كيما نقولوا ولاد الحرام ما خلوا ولاد الحلال ما ياكلوا، فهمتوا؟ هاك اللي النساء اللي مستهترات ما خلوش النساء الاخرين ما يخدموا. و déjà راهو عندي فيديو المرة الجاية باش نحكي لكم فيه، باش نسمي لكم فيه اسامي، بالحق باش نسمي فيه اسامي وعنوان، وباش نعطي فيه numéro التليفون زاد، خاطر بالحق يا البنات راهو الحاجات اللي صاروا لي منهم ما يتصورهمش العقل. ريتو مخك يتبلوكا، يحبس هكا، يعمل erreur، مخك يعمل erreur. باش نحكي لكم اللي صار راهو شيء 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 نطق الحجر، وانتم اذا كان انا غلطه قولوا لي اسخ الفيديو. المفيد ما نبقاش نطول ياسر في الحديث هذايا. donc قلنا الكارجو 4 poches، ها الكارجو 4 poches، ال simple ال large ال simple cargo 4 poches هذاك 74 دينار، وهذايا ال cargo بال double poche parachute، cargo parachute 69 دينار يا البنات، 69 دينار. نمشي للموديل اللي بعده، اما قبل خليني نوريكم الموديل ملبوس ياسر مزيان. شوفوا الموديل ملبوس محلي، هاي ريتو يا البنات، حاجة مضخمه على الاخر على الاخر على الاخر. باهي، مضخمه على الاخر يا البنات. باهي بنوتاتي، وهذايا ال pantalon large simple، pantalon large simple، نوريكم بعيدة large simple. باهي، اول حاجة شوفي البنات راهو taille haute بالباهي، taille haute بالباهي، فيه pochette من هنا من تالي، معناها فيه بوشيتات هذوما. شوفوا الموديل نتاعو ياسر فينو ياسر classe، ريتو هذايا راهو زينة اكاو. باهي، زينة اكاو، خاطر هذوما بطونات يتحلوا زوز. موديل مضخم على الاخر، حاجة مزيانه مزيانه مزيانه، ما نحكيلكمش. كيما العادة يا البنات راهي premier choix، راهي premier choix بالنسبة للسلعة هذه، راهي سلعه بوتيكات، سلعه بوتيكات. بالنسبة للموديل هذا يا البنات اليوم بسوم ما يخطرلكمش عادي، اليوم بسوم ما يخطرلكمش عادي. بالنسبة للموديل هذا اليوم يا البنات باش تاخذوه بسوم خيالي. بالنسبة للموديل هذا اليوم 65 دينار يا البنات، 65 دينار، 65 دينار ال large simple اللي بالبطونات على جناب. هذايا هو يا البنات référence نتاعو البطونات على جناب. الطايات فيه من 36، من 36 لل 42، من 36 لل 42. باهي يا البنات فيه لل 42. الموديل هذايا راهو الطايات spécial الحقيقة ما لقيتهمش وغاليين برشا الطايات spécial الحقيقة يا البنات. باهي، معناها يتباعوا في zone 90 95 دينار، ما نجمش نخدمهم، فهمتوني؟ هذا يا البنات 65 دينار موديل large simple، large simple بالبطونات هذا باش نسموه. عندنا donc موديل ال cargo، ال cargo ال simple اللي هو بال quatre poches، وعندنا موديل ال cargo parachute اللي بالخيط من اللوطه، وعندنا ال large simple هذايا بالبطونات. ال large simple هذايا بالبطونات، شوفوه يا البنات ملبوس محلاه ياسر مضخم يا البنات، ياسر مضخم. هاني باش نوريكم مع الجينات، باش نوريكم الشميزات و les espadrilles اللي موجودين والطيات الموجودين، باش هكاكا اللي تعدي commande تعدي ال commande نتاعها كاملة، فهمتوني يا البنات؟ donc وراهم قسما بالله يا البنات premier choix، هاكم باش تشوفوهم منكم ليهم راهم premier choix، راهم ما هماش سلعه مذرحه حتى طب، معناها ما تخافوش من ال qualité، راهي qualité haut de gamme، l'haut de gamme. بالنسبة لهذوما راهم ال qualité l'haut de gamme اللي يخدموا لكم ب 120 وب 115 وب 112. باهي يا البنات راني ما جبتهم الا ما درت على البوتيكات وشفت اسوامهم. باهي يا البنات الا ما درت على البوتيكات وشفت اسوامهم، اسوامهم الحقيقة خيالية على الاخر، خيالية على الاخر. donc اليوم باش تشروهم من عندي بسوم ما يخطرلكمش على البال. donc 74 دينار ال cargo quatre poches، ديما نعمل لكم rappel على اسوام يا البنات. 74 دينار ال cargo quatre poches، 69 دينار ال cargo parachute، ال cargo parachute 69 دينار. وال large simple، ال large simple بالبطونات على جناب اللي هما هذوما يا البنات اللي بالبطونات على جناب، هذوما يا البنات 65 دينار، 65 دينار. باهي، اخر حاجة باش نوريكم، نرجع نوريكم البنطلون ملبوس ياسر مضخم راهو يا البنات، ياسر ياسر مضخم. وهكا يا البنات الموديل patte-éléphant، وهكا الموديل patte-éléphant. شنو رايكم؟ هذايا ال patte-éléphant large يا البنات، راني باش نحل لكم كعبه ونوريكم. نسقت معاه سبادري هذايا blanc بال noir، blanc بال noir، وراهي السميله نتاعو طرية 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 يا البنات، لدرجة تحس روحك ماكش لابسه حتى شيء، قسما بالله خفيف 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 مش normal. شوفوا البنطلون ملبوس وراهو طويل بالباهي يا البنات، راهو يلبس حتى متر و80 السروال، يلبس حتى للمتر و80. هاي بنوتي، طيب هذايا البنطلون ال patte-éléphant. باهي، هذايا البنطلون ال patte-éléphant super taille haute، super taille haute، وراهو على الكرا يا البنات مش normal. ريتو ريتو راهو يتجبد بالكدا بالكدا ويلم البدن بالكدا بالكدا بالكدا، وراهي حتى السبته من هنا على الكرا، فهمتوا؟ معناها مش هكا الشيخ. ريتو كيما هذه taille 38. باهي يا البنات راهو فيه من 38 لل 44 بالنسبة لل patte-éléphant، من 36 لل 44. حاجة مضخمه على الاخر. وكما العادة يا البنات راني قلت لكم راهو قماش premier choix، قسما بالله يا البنات ما عندكم على شنو تحلفوني، premier choix. هذه السلعة اللي تخدم في البوتيكات ب 95 دينار و 99 دينار و 900. باهي يا البنات بالنسبة لل patte-éléphant هذايا يخدم 95 دينار ل 99 و 900 يا البنات. باهي، هذا اليوم يا البنات باش تشروه بسوم ما يخطرلكمش على البال، بسوم ما يخطرلكمش على البال. بالنسبة للموديل هذايا 59 دينار، 59 دينار ال patte-éléphant يا البنات، 59 دينار. راهي série واحدة، راهي série واحدة يا البنات، راهو غالي ما نجمش نجيب اكثر من هكا. هذاك علاش راهو عندهم الحق البوتيكات كي غلوا، خاطر راهم يشروا في quantité كبيرة واسوام غاليه. فكل واحد ان شاء الله ربي يجيب لهم القسم ويعطيهم من خيره الواسع. اما يا البنات هذا ما ينفيش اللي انا عندي نسبه معينة نخدم عليها، تكفيني النسبة هذيك الحمد لله يا ربي. باهي، pantalon patte éléphant على lycra، super lycra، راهي ماهيش lycra هكاك وبرا كيما في الاخرين، راهو يتجبد بالكدا بالكدا بالكدا. بالنسبة للموديل هذايا فيه من 36 ل 44، ل 44 تلبس 46. déjà انا تو لابسه ال 40 وجايتني مفخفخ شوي، مش مفخفخ اما حسيت معناها مازال فيها راحه، مازال فيها ما تهز، فهمتوا؟ Donc راهي حتى 38 تلبس 40. هي البنات تلبس 40 خاطر يتجبد، اذا كان ما يقلقكش حاجة كابسه على بدنك لامتلك بدنك، راهي 38 تلبس 40 خاطر راهو يتجبد بالكدا بالكدا. شوفوا يا البنات، ها الله ريتو، شوفوا فيه مازال يلبس بالكدا بالكدا. شوفوا هاو على عينيكم، ها ريتو، ها شوف شوف هكا، شوف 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 شوف، يتجبد بالكدا بالكدا. بالنسبة للموديل هذايا 59 دينار يا البنات patte éléphant، 59 دينار يا البنات patte éléphant، 59 دينار ال patte éléphant يا البنات، والتوصيل 7 دينارات كما العادة والعواد. اخر مرة نوريك بالموديل ملبوس، نسقت لكم معاه الشميز هذيا، تنجموا تنسقوا معاه اي شميز واحدة اخرى. هاني باش نوريكم اذا كان جاني الفيديو طويل يا البنات باش نعمل لكم فيديو spécial الشميزات و les espadrilles مع بعضهم. باهي، شوفوا الموديل هذا يا البنات، ريتوها؟ شوف راهو طري طري طري، ما نحكي لكم زاده من هنا طري، معناها كي تبدا تمشي تحس روحك وعالي شوية. راهو يا البنات مش السماله directe على القاعه، عالي شوية مضخم، فيه ثلاثة الوان apparemment هذايا، ابيض بال noir وابيض بالبيج وابيض بال bleu. هكا يا البنات شوفوا ضخامه، شوفوا هكا الضخامة الفيانه اللي فيه، حاجة مضخمه على الاخر. مع هذه تنجموا تلبسوا هذا غير ال pointure اللي موجودة برا، خاطرني راني نخرج من كل couleur échantillon اكاو، الموجودة برا taille صغير، sinon كان جبت لداخل تو نقصت لكم معاه، كانت تجي معاه هذه احلى. فهمتوا يا البنات؟ حتى الاخرى بال noir راهي تمشي معاها على الله. Donc ال cargo quatre poches 74 دينار، ال cargo parachute 69 دينار، شو اسمه ال large simple ب 65 دينار، ال patte éléphant ب 59 دينار. باهي البنات، ب 59 دينار. يبقى لنا مازال عندنا موديل واحد اللي هو ال cornu يا البنات. لا مازالت عندي واحده، خليني نوريها لكم يا البنات. هذوما خرجوا ما بقاش منهم يا البنات، مش عليكم direct اول ما جبت السلعة جوني شكون هزوا سلعتهم. معنا حوايج صغار، عندي هذه taille 38، عندي هذه taille 38 patte éléphant large، patte éléphant large. هذه يا البنات اخر كعبه باش تخرج بسوم فرصه، هذه اخر كعبه باش تخرج ب 45 دينار، ها 45 دينار في 55، déjà هي كعبه واحدة. باهي، اخر كعبه مازالت، اخر كعبه في الموديل هذا مازالت لي في الجيل الازرق. راني جبت série زرقاء و série في ال noir، série زرقاء خرجت قلت لها شوفوا يا البنات، ها ريتو هذه يا البنات باش تخرج taille 38 باش تخرج ب 45 دينار اكهو. باهي، 45 دينار سوم ال gros نتاعها. هذه اخر كعبه patte éléphant large في ال jean، ال jean ال bleu 45 دينار اللي تحب عليها يا البنات. هذه زاده كيف كيف اخر كعبه في ال large هذا الفاتح على الاخر، اخر كعبه. نقول لكم taille ها قداش، هذه taille ها 44، هذه taille ها 44 يا البنات، فيها lycra ماهيش حاجة كبيرة، taille ها 44 كيف كيف يا البنات. هذه باش تخرج ب 45 دينار، 45 دينار في عوض 59. باهي يا البنات، هذه باش تخرج ب 45 في عوض 59. هذه اخر كعبه يا البنات، taille ها 44 تلبس 42. راني لبستها انا جاتني مفخفخه شوي من هنا، شوية فيها تفخيخه من هنا، sinon راهي تلبس ال 44 بالضبط. Donc pantalon large هذا 45 دينار في عوض الخمسة في عوض 59. وهذايا patte éléphant large jean couleur ياسر مزيان bleu jean ب 45 في عوض ال 55 يا البنات، 55 45 في عوض 59، في عوض 59 سامحوني، 45 في عوض 59، وهذه 45 في عوض ال 59 كيف كيف. باهي، هذه في عوض 59 45، وهذه 45 في عوض ال 55. باهي يا البنات، هذوما راه مازالوا كعبه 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 يا البنات، وراهي حاجة راني كي نقول لكم راهو premier choix، راهو premier choix، راني مانيش نكذب عليكم. شوفوا القماش هذوما يا البنات راهو بسوم الجملة نتاعهم، اخر كعبات. كنت نجم نستغل الفرصة ونوريهم لكم، اما بحكم ما عنديش taille ات. ما نكذبش عليكم يا البنات، فما نخليهم يخرجوا ك liquidation، cadeau مني ليكم. كملنا الموديلات تاع الجينات، مازال لي موديل واحد في الجين، موديل واحد في الجين اللي هو ال cornu. باهي يا البنات، اللي هو موديل ال cornu. باهي يا البنات، بالنسبة لل cornu ها باش نوريه لكم، ريتوه يا البنات، نحط لكم الكاميرا شوية. موديل ال cornu يا البنات حاجة مضخمه على الاخر، مزيانه على الاخر، موديل روعه بالحق، روعه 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 يا البنات. وهاكم توا باش نوريكم باش تفهموني على شنو نحكي بالضبط. موديل مزيان، que ce soit في ال qualité، que ce soit في اللبسه، que ce soit في ال coupe، في كل شيء يا البنات. ها ريتو ريتو ريتو، ها شنو وراكم يا البنات فيه الموديل؟ ريتو حاجة مضخمه على الاخر، على الكرا تلبسوا يلمك لمين تبدا تمشي مرتاحة حاسه روحك ملمومه. باهي يا البنات، اول حاجة super taille haute، ها هو لهنا، ها هو يا البنات ريتوها، super taille haute، premier choix، premier choix يا البنات. راهو نعرفش تظهر لكم الكاميرا ولا، اما راهو tissu premier choix، حاجة مضخمه على الاخر، على الكرا، سمح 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 سمح، ما نحكي لكمش. موديل مضخم، ها هو ملبوس، شوفوه ما شاء الله، مزيان مزيان على الاخر يا البنات، مزيان على الاخر. الموديل هذا يا البنات اليوم باش تشروه بسوم خيالي، سوم خيالي، سوم خيالي، ما نحكي لكمش. نقول لكم سوم خيالي، راني مانيش مفدك يا البنات، والله راني مانيش مفدك، قسما بالله راني عندي مشاكل معناها مع بعض الاطراف، لا علينا، على الاسوام هذه. باهي يا البنات، على الاسوام هذه عندي مشاكل. باهي بالنسبة لل cornu، ال cornu يا البنات اليوم باش تشروه على 55 دينار، 55 دينار. موديل مزيان، قماش مزيان، coupe مزيانه، فيه اكرام مش عادية كما ريتو، حاجة مضخمه على الاخر. بالنسبة للموديل هذا اليوم يا البنات 55 دينار، فيه الطيات حتى لل 44. لحظة خليني نزيد نثبت على الطيات. لحظة يا البنات، عندي فيه زوج انواع يا البنات، هذايا ال cornu، بالنسبة للموديل هذا يا البنات من 44 46، 44 46، هذا 55 دينار. عندي موديل واحد اخر يا البنات على 45 دينار، انا باش نوريه لكم، راهو مزيان و qualité سمحه، اما qualité اقل من هذا، اما راهو زاد في القماش هذاك يعتبر هو ال premier choix. انا باش نوريه لكم. فما هكا هذه في ال bleu marine، هذه bleu nuit يا البنات، هذه الكعبة هذه bleu nuit، راهم كعبات. بالنسبة للموديل الاخر كعبات 45 دينار، اقل راهو qualité، اقل qualité من الاخر، اما راهو نفسه تقريبا نفسه. تحطوا بحال بعض وشوفوا يا البنات، تجبد على الاخر. بالنسبة للكعبة هذه taille ها 36، تلبس 36 38، هذه تلبس 36 وتلبس 38. بالنسبة للكعبة هذه مضخمه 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 على الاخر يا البنات، bleu nuit راهي الكعبة هذه bleu nuit. ها هو يظهر لكم تو الفرق، فرق بسيط، اما تحسها noir هي راهي bleu nuit. بالنسبة لهذه bleu nuit يا البنات، هذم 45 دينار، هذم 45. قولوا لي اعطيني ال cornu موديل 45 نعطيك يا البنات. راه وفي الكعبة هذه 38 40، شوف 38 40. باهي يا البنات، هذه في ال noir، هذه في ال noir 45 دينار، 45 دينار. شوف 38 دينار، 8 taille 38 45 دينار. باهي يا البنات، taille 38 45 دينار. وبالنسبة هذا موديل 45 دينار. باهي يا البنات، هذا راهو نفسه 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 نفسه. والله يا البنات لا فهمت الفرق اللي فيهم شنو باش معناها سومه اقل، اما انا ما نجمش نوحد الاسوام معناها نبيع لكم هذا بسوم هذاك، انما معناها نفسي ما نسمحش لنفسي، معناها ضميري انبني كان نخدم مخي في حاجة كيما هذه. معناها هما déjà ثلاثة كعبات، كعبه 38 وكعبه 36 وكعبه 40. هذه 40 42، وعندي 38 40، وعندي 36 38. هذوما déjà ثلاثة كعبات. ولا يظهر لي خاطر شو اسمه، خاطر شريت معناها بقية، فهمت؟ خاطر قال لي عندي كعبات نكملهم لك، قلت له مسالش كملهم لي، حسبهم لي بسوم واحد اخر. قد يكون هذاك علاش البنات، خاطر راهو تحطهم بحذا بعضهم ما فماش فرق، ما فماش فرق، نفس ال qualité نفس الشيء، معناها ما فيش حتى اختلاف في كل شيء نفسه، حتى راهو الطابع نفس الطابع. حسيلو يا البنات، هذوما 45 دينار. عندي كعبه 36 38، وكعبه 38 40، وكعبه 40 42، 45 دينار يا البنات، 45 دينار. الكعبة 36 راهي bleu nuit، راهو كي تشوفها تحسها كحلة، اما كي تركز فيها راهي bleu nuit. باهي يا البنات باش نبدا واضحة معكم. sinon الاخرين اكحل، هذوما عندي ثلاثة كعبات نتاع 45 دينار. كهو يا البنات، لهنا نكون وصلت بكم تقريبا نهاية الفيديو. شوفوا محلاه ال noir وال kiwi، combinaison ياسر مزيانه، وال rappel هنا ال broderie اللي موجودة بال noir حاجة مضخمه على الاخر، زادت تهشطر الشميز. ان شاء الله هاتو نكمل نصور لكم فيديو شميزات spécial، شميزات باش نوريكم معاه. عندي بنطلونات نتاع قماش وعندي بنطلونات نتاع صغيرونات، كعبات معناها نتاع صغيرات، باش نوريهم لكم مع الفيديو نتاع الشميزات. هاو يا البنات، لهنا نكون وصلت بكم نهاية الفيديو. ان شاء الله يا ربي الفيديو اليوم يكون عجبكم. ما تنسوش تخلوا لي like وتعليق سمح وتشجعوني وادعوا لي ربي يفتح لي باب الرزق. واذا اول مرة تشوفوا قناتي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس باش هكاك يوصلكم كل جديد. وسامحوني يا البنات على صوت، الله غير براو التليفون على الاخر صايم مسكين تعب وقدم وتهلك. ان شاء الله يسهل ربي ال période الجاي نشري تليفون سمح، sinon راهو مش مني، راهو من التليفون الصوت ماهوش مني. الحاسيلو يا البنات، اخر rappel، اخر rappel، اخر rappel. cargo 4 poches 74 دينار، cargo parachute 69 دينار، كارجو شو اسمه pantalon large simple 65 دينار، ال pattes d'éléphant 59 دينار، الكورنو 55 دينار. باهي البنات، الكورنو 55 دينار، وعندي كعبات كورنو اخرين 45 دينار. باهي البنات، عندي ثلاثة كعبات كورنو 45 دينار. sinon عندي الكعيبه ال large ال simple هذيك ال bleu ال bleu jean، bleu jean فاتح 45 دينار، وعندي ال pattes d'éléphant ال jean زاد كيف كيف 45 دينار. numéro كيما العادة باش تلقوا épinglé تحت l'écran، اطلبوني في كل وقت. مرحبا بكم الناس الكل، bye bye.